السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. Bon، انا حندير لكم bouillon صحي في la cocotte normal. عندكم زروديه زوج حبات، حبه قرعه، حبه بصل، نص حبه طماطيش، شوية كرافس، بطاطا، سكالوب، زوج سنات توم، ملح، توم مرحيه، فلفل كحل، وهاد شوية تاع القرفه. هادو كامل دوك نحطهم نقليهم كامل كيف كيف، ما نبداش غير زعما بسكالوب، نقليهم كامل كيف كيف هنايا في هاد شوية تاع الزيت. وهذا مكان نكملوا. انا حطيت البطاطا بسكالوب، دوك نزيد نحط الخضرة اللي وريتها لكم. بسم الله. نحركوهم، نخلوهم يتقلاو مليح، مش حتى نحرقوهم، المهم يطلقوا شوية الماء تاعهم، يطلقوا هذيك البنه باش نكملوا. نرمي les épices هنا. راهي تقلى، انا مغطيتها في هذه، راني مخليه الماء يغلي باش نمرق. مور ما تقلى مليح، ملاحظة، كي تكونوا تقلوا فيهم لازم تغطوهم باش ما ينشفش الماء directement، au moins يتقلاو في هذاك الماء ديالهم اللي يطلقوه باش تمرقوا. Voilà، هاي طلقت الخضرة الماء تاعها، راني غليت الماء، دوك نغطي كامل الخضرة. Voilà، غطيت كامل الخضرة، دوك نغلق عليها la cocotte، نخليها طيب bien، نحي لها هذا les escalopes، نرحيها ونفتت سكالوب ومن بعد نوري لكم. هذا كان اول فيديو ليا من بعد ما كنت رحيتها بال mixeur. هاي لك كيفاش ولات. ديروا لي abonner و j'aime. هذا كان اول فيديو ليا، وان شاء الله مزيد من الوصفات.